ربما قريبا من الانتقال الى المرحله الثانيه يبدو ان قرار اتخذ في هذا السياق داخل مجلس الحرب وان الكره باتت الان في ملعب الجيش الاسرائيلي ليحدد ساعه الست ربما لانطلاقها هذه العمليه التي يجب الحديث عنها تشير <applause> هنا الى عده ربما مؤشرات تغير <applause> على هذا الأرض بالأمس كان رئيس أركان الجيش الإسرائيلي قد تحدث أمام مجموعة من جنود الجولاني وهي وحدة

شفتي هذيك الليلة يسوون شعر، يسوون مع مع ناس، يعني اليوم باكر، وبعدين الناس ما يحطوا ماكو، ماكو؟ يصير، يصير يصير تراب؟

ربما تريد ان ان ترى كيف يمكن ان تتطور الامور على الجبهه الشماليه فيما اذا نعم اي انا ما ما بتشوف هذا ماساة هذا مسكين هذا اشوف انا كذا ناس بيموت في هذا سويتي لا وهنالك مساله مسكين يعني وفي الخضوع في هذا المال وهي كيف يمكن ان تؤثر هذه العمليه البريه فيما اذا انطبقت ايضا على مساله الاسرى الاسرائيليه Thank

<applause> في الوحدات البرية يعني العاملة ومحاولة الوصول كما قال المنطق العسكري باسم الجيش إلى الوصول إلى كل من شارك <المشروح الدوار> like في ما سماها التي التي وقعت في نعم، في نعم. في في قصفت اسرائيل وفي المقابل كانت كان حزب الله قد قصف موقع ويسات العالم. على القصف في محيط كفر هذا هدا بعض الشيء منذ الدقائق القليله الماضيه لكن الواضح ان هجوما شن على موقع ويسات العالم وهو احد المواقع الرئيسيه للجانب الاسرائيلي في بلاد كفر يمكن مشاهده المنطقة من هذه النقطه التي نقف فيها في مرجاليون لكن يبدو ان الاحوال الجويه قد لا تساعدنا بشكل حثيث لنقل الصوره بشكل كامل من هذه النقطه بسبب الضرر الكثيف لكن الحزب الله استهدف موقع رئيسات العالم بعدد من الصواريخ والقذائف كانت القوات الاسرائيليه استخدمت معدات هندسيه خلال اليوم الماضي لاعاده ترميم وتحصين هذا الموقع الذي استهدف عده مرات من قبل حزب الله منذ الثامن من اكتوبر وهو اليوم الاول للهجمات التي شنها حزب الله وكانت على هذا الموقع التحديد ويعد هذا الموقع المتقدم جزءا من من وسائط الدفاع الاسرائيليه لعلى على طول هذه المنطقه الحساسه بالنسبه للجانب الاسرائيلي وموقع ويسات العلم هو موقع للرصد والتجسس ومجهز بالاجهزه الالكترونيه المختلفه ويرتبط ايضا بخط الدفاع يمتد حتى مزرعه بوسترا وصولا الى اصبع الجليل وصعودا نحو الجولان السوري المحتل وهي هذه المنطقه هي بها من.

ايتوني بعده قليل مقال بعدين هذا هذا ثاني هذا اثنين مره ما هو من المواقع المحدا مره مرتين اللي قلت لي مره و2000 من المواقع كم في ada wahid tani, sakin oh badin, is <laughs> tu gul bed is tu gul bed mah ada umri anak arab ada jadi, belas sitin sana. sinten, hindi ung brent, sinten, sinten, ung brent is sinten, yani nga, mah, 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 Eh, tuan nak uji awak? Eh, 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 ikut ada di sini? Sabi? Umri Sabi? Sabi mana Arab ada? Siti ini mungkin ada Istanbul pernah, ah? Di sini Siti deskalos. Eh, bahasa? <سؤال> بس هذه هذه كبير خمسة هذا ثاني في محاولة لما وصفها بالاعتداءات الإسرائيلية على لبنان وجنوبه ومنع تمدد الحرب الدائرة من غزة إلى لبنان وقال انه يتفهم شعور الخوف والقلق بين المسلمين وان الحكومه وضعت خطط طوارئ في هذه المرحله ليس من باب لا يعني لا مو تابا بس هي عمري سبعين سبعين ممكن يصير بعد عدم الاكتراث بالشائعات والاخبار الكاذبه في هذه م. المرحله ربما الصور التي نشاهدها الان هي من المنطقه القريبه من مسجد العباد وهي المنطقه التي استهدفت على الاقل بصاروخ خلال الدقائق الماضيه. والجيش الاسرائيلي قال استهدفنا خليه كانت تحاول تلقى بها مرور في باتجاه بلده ابي قرب مع لبنان ابقى معنا ايهاب نعود اليك تحول اليك ندوان سلمي من الجليل الاعلى واخر التطورات الميدانيه لديك وخطط اخلاء المستوطنه كذلك. نعم دعيني فقط اشير الى هذا العاجل ايضا وسيله في هذه الاثناء أي إي إي ايضا مره اخرى لإذاعة الجيش الإسرائيلي بأن الجيش للمرة الثالثة هذا إيه منذ صباح هذا اليوم يقصف حاليا في مواقع أخرى إيه في منطقة مزارع شبعا ردا على إيه خلية تحاول أو كانت بصدد إطلاق قذيفة وصاروخ مضاد للدموع في منطقة مزارع الشبعة على قوة

مرة أخرى مرة ثالثة تستهدف فيها قوات المدفعية الإسرائيلية خلية أخرى تقول بأنها أطلقت أو حاولت إطلاق عملية صاروخ يلاقي الدروع على قوة عسكرية في منطقة مزارع الشمعة للمرة الثانية هذا اليوم نحن من هذا الموقع حيث نقص الخبز من مزارع نسمع طيلة الوقت أصوات المدفعية التي على في مواقع مختلفة مختلفة في هذا هذا ومن مواقع مختلفة يتم القصف على في المدنية على أهداف الاراضي الأراضي كما تعلمون مزارع شمعة جزء منها منطقه وهو منطقه عسكرية مغلقة فيه قوات عسكرية منتشرة ومعسكرات الاسرائيلي وبحسب بيانات الجيش بالعاده يتم استرداد الدبابات الاسرائيليه المنتشره في هذا المكان آه. آه. بحسب البيانات من الناطق العسكري الاسرائيلي بالاضافه الى كل التصعيد الذي شهدناه يوم امس واستهداف عدد ايضا من الخلايا في مواقع مختلفه والخلايا نتحدث بطبيعه الحال عن التسمية عن المقاومين سواء كانوا من القصائد الفلسطينية أو من حزب الله لأن الجيش الإسرائيلي لا يتحدث لكن يوم أمس كان هناك يعني بيانات لافتة للجيش الإسرائيلي تتحدث عن استهداف هذه الخلايا حتى قبل أن تقوم بإطلاق الصواريخ المضادة للجيوش في عدة مواقع رأينا في مرجليوت وفي برعام وفي حنيفة وكانت هناك إصابة لعدد من جنود جيش الاحتلال ثلاثة إصابات وصفت واحدة منها بالخطيرة لأحد الجنود في منطقة برعام بعد أن استهدف الصاروخ المضادي الجنود قوة عسكرية في تلك المنطقة المنطقة العسكرية الإسرائيلي سمح هذا اليوم تحدث

الجانب الاسرائيلي كل ما يذكر عن الجانب اللبناني سواء كان من قبل لبنان الدوره لبنان الكتومه ولكن ايضا اي تصريح يذكر عن, عن حزب الله يذكر الحديث حاليا عن ان حتى هذا اللحظه ربما يلاحظ في الجانب الاخر في لبنان بانه الإسرائيلي نفسه عن دائره نطاق اطلاق الصواريخ وسباق مواقع مختلفه ابعد من حسب